ورحمة الله وبركاته. اخواتي عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. النهارده عندنا حلقة من الحلقات النادرة فسيخ. بصي الفسيخ ده بقاله 12 ساعة محطوط كده من ساعة ما جبته من عند السماك او بتاع السمك وهو معمول كده. لو انتي تقدري تربطي فتلة هنا في الجي في اي مكان عندك براحتك، بس انا ما كانش عندي بقى خيط وعلقه فانا علقته كده. اهم حاجه بعد ما تسيبيه 12 ساعه تنشفي بقى الدم بتاعه ده كده بمنديل، شايفه؟ وتفتحي بقه بقى اهو، تقعدي تنشفي كده ما تخليش ولا نقطه دم موجوده فيه اهو، وتفتحي بقه شايفه اهو، وندخل المنديل كده وننشف اي دم جواه اهو. وافتح كمان هنا ادخل المنديل خليه يمتص اي سوائل، مش عايزه اقول دم لا تتخدش اهو، شايفه؟ كل ده بقى بيخلي بقى ايه، ان هو لما يكونش فيه دم يستوي على نظافه، تمام؟ ما بيستويش بقى ايه بدمه فيبقى ريحته وحشه. شايفه؟ انا شفت ناحيه وهروح على الناحيه التانيه. قرب الكاميرا كده اهو، شايفه؟ عشان تشوفيها. وتدخلي المنديل يمتص كل السوائل دي. هجيب منديل تاني. حبيبه قلبي حطيت بصي منديل في النخاشيش وطلعتها، تمام؟ عشان تاخد اي لون دم سوائل اي حاجه اهو. بعد كده بطلع، بصي لازم يطلع ده. لو استوى الفسيخ معاكي وفي الاسود دوت والحاجات دي بيبقى مش حلو وريحته وحشه، تمام؟ اهو شايفه؟ كل ده لازم يطلع معاكي عشان يطلع معاكي فسيخ ولا ريحه، وبالعكس كل اللي يدوقه يتجن من جماله. بعد كده هحط ايه بقى؟ كل سمكيه بتاخد 3 معالق ملح، يبقى انا معايا 3 سمكات هحط معايا 9. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 بس كده ادي ما 9. تمام؟ ادي 9 معالق ملح، كل واحده بتاخد 3. بعد كده بحط المنكهات بتاعتي، ورق غار او ورق لورا، تمام؟ وبحط الشطه بتاعتي، هحط معلقتين. اول معلقه، كفايه واحده. ادي تاني معلقه. بعد كده هحط كمان معايا معلقه كركم اهي بس، واقلب بقى المزيج ده مع بعضه، تمام؟ هقلبه. بعد كده هحشيلك السمكيه. حبيبه قلبي بعد ما حطيت كل الحاجات دي كده مع بعض، همسك بقى ايه كل ناحيه من النخشوش بتاعي، بوقف كده بصبعي ده، تمام؟ وبروح واخده بقى ومدخله كده. اسيبها هايشه كده؟ لا، افضل بقى متكيه عليها لحد لما احس ان هو خلاص دخل جوه. احط كمان معلقه، شايفه اهو، والناحيه التانيه كمان اهو. ادخل كده جوه جوه كده، وادخل كده والتكه جامد، ما خليش ولا منفس للهواء يتنفس منه غير انه يتنفس من الملح ده. واجي عند بقه كمان، تمام؟ وافتحه كده بحرف صبعي وادخل فيه كده، شايفه اهو؟ دخلته في بقه اهو.
بياخد بقه، بياخد بقه واسع، دخلي اهو كده اهو. حبيبة قلبي بتجيبي كيس كبير، بتجيبي كيس متوسط، المهم ان كيس يكفي السمك بتاعك. تمام. بعمل ايه بقى قبل ما احطه في الكيس؟ ملح الاول تحت. قبل ما اعمل الملح بمسك السمكية واضغط عليها كده، شايفة؟ لازم اضغط عليها كده. الضغطة دي مفيدة جدا، بيطلع معاكي طري. بعد كده اتبقى معايا زي ما انتوا شايفين كده حوالي معلقتين ولا حاجة، بنزلهم عليها. تمام كده. وبنزل عليها شوية زيت، ادي كده معلقتين، حوالي 4 معالق اهو، 4 معالق زيت. ويتقلب بقى صح؟ وبعد كده امسك كده بقى كله ايه، اقلبه كده في بعض، شايفه؟ كله كده يتقلب في بعضه اهو. بعد كده بتقفليه كويس جدا، شايفه كده جامد كده، وتقعدي تطلعي الهواء من كل حته عشان ما يبقاش معاكي هواء نهائي خالص اهو. تقفلي كده. تمام كده خلاص. لا اروح رايحه كده واخده بقيه الكيس ده ملبساه، ارميه يعني؟ لا. وبعد كده مش خلاص برضو استرتش أيوة بقى. لسه اقعدي طلعي الهواء من كل حته اهو. بصي شايفه؟ علشان محدش يشم ريحه الايه القتيل، لازم تقفليه كده 3 اكياس وشكرتون، وبعد كده في الاخر استرتش. شايفه الجمال؟ تصفريه بقى، تدلعيه، اي حاجه. وان شاء الله اكمل لك الفيديو في الجزء الثاني بارت 2.